على مالك اسي بارك، شتك مقلق ومهموم، عمرني ما شفتك في هاد الحالة، ياك ما كاين والو باس؟ على كيفاش بغيتي نكون ما مهمومش ومقلق وانا حتى كبرت الوليدات ودابا كنعيش وحدي؟ ما حتى يزورك حتى حد فيهم كاع؟ هادي عامين ما سول فيا حتى حد، ولكن راه كنجيب اخبارهم غير من عند الناس. وكيف دايرة الاحوال ديالهم؟ ولدي الكبير عبد الصمد ساكن مع مراته وخدام مع باها حتى يبيعوا الخضرة وال dessert. عنده شي وليدات بعدا؟ عنده ثلاثة وليدات تبارك الله. اما مصطفى راه خدام في وزارة الزراعة وعنده غير وليد واحد. وولدك ايمن داك الصغير؟ راه خدام في واحد البنكه، وجاتني اخبار باللي شهرين دابا باش تزوج وما خبرنيش، تخايل، وما عرفش حتى عليا. هادشي ماشي معقول السي بارك، ما يزوروكش وليدات، حشومه عليهم. المهم هاك واحد البركة واخا غير قليله، راه مرة مرة ندوز نشوفك. انا راه ما مقلقش على الفلوس، انا راه بغيت نعرف علاش نساوني ونكروني. المهم غادي نخليك دابا، عندي شي شغال غنمشي نقضيها، ومرة مرة راه ندوز نشوفك. واش انت هو ايمن ولد سي بارك؟ انا رجال الوالد، واش عقلتي عليا؟ اه عقلت عليك، انت هو السي ابراهيم. هو انا سي ابراهيم. بغيت نسولك اولدي الله يرضي عليك. غير سول لا بغيتي تسول السي ابراهيم، ما كاين حتى مشكل. علاش ما بقيتيش انت وخوتك تزوروا الحومه الدريبه؟ هذه مده ما بقيناش شفناكم. راني يلا زرت الوالد هذه سيمانه انا وخويا السي مصطفى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سمعت بلي تزوجتي هذه واحد شهرين دابا تقريبا. راه عرضت عليك مع الوالد، راه ما وصلش ليك الخبار؟ لا ما قال لي حتى شي حاجة، أيكون انسان مسكين. داز واحد العرس من داكشي وحضر فيه الوالد وكاع خوتي حضروا فيه. ايوا مبروك. علاش ما تجمعوش انت وخوتك وتعيشوا في الفيرما ديال الوالد ديالك الجديدة؟ اش من فيرما حتى تتكلم؟ راه تلاقيت مع باك وداني وراني واحد الفيرما شراها، راه يجري فيها العود وما يعيا. سمع السي مصطفى والسي عبد الصمد، الوالد راه شرا فيرما كبيرة، قال لك يجري فيها العود وما يعيا. خاصنا ناخذ ولادنا ونمشيو نشوفوه باش ما يحرمناش من الورث، راه شحال ما بقينا زرناه. يلا نوضوا يلا نمشيو نشوفوه. اهلا، اش هاد الزيارة المفاجئة؟ شكون جيتو مجموعين هاد الخطرة ثلاثة؟ لا راه غير توحشناك الوالد وجينا نشوفوه. غير جمع الدراري خوتي الوالد وقلنا نوليو نزورو كل سيمانه ان شاء الله. سمعت الوالد باللي شريتي شي دجاجه باغي تذبحها وديرها لينا العشاء.